بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلتقي مجددا أحبائي مع نصوص الكتاب المدرسي شرحها وفهمها. اليوم إن شاء الله مع صفحة أظن رقم 85. نشوفوا الكتاب. نعم، إذا صفحة رقم 85 لا فيولونس كونتر لي فام. إذا نشوفوا مليح هاد الإليستراسيون، هاد لافيش، ثم نشوفوا الأسئلة. إذا مش فيها هنا أولا بالأحمر لا فيولونس كونتر لي فام، يعني العنف ضد النساء. une pandémie mondiale aux multiples facettes. إذا هنا مكتوبة نشوفوا من الكتاب à la maison ou à la rue en temps de guerre ou de paix, la violence perpétrée à l'égard des femmes est une pandémie mondiale qui sévit tant plutôt dans l'espace public que dans la sphère privée. إذا هنا يشرح لك يفهمك باللي قضية العنف ضد المرأة متواجدة يعني منذ القدم، سواء كان في الحرب أو في السلام، في لاغير ولا في لابي، في البيت أو في خارج البيت، يعني اون بوبليك، يعني في الساحات العمومية أو في لاسفير بريفي، يعني في البيت. إذا دائما هذا المشكل متواجد. عندك هنا تحت لي ديفيرونت فورم دو فيولونس، يعني أنواع مختلف أنواع العنف. tous unis pour mettre fin à la violence à l'égard des femmes، يعني الكل متحدين لكي نضع حدا للعنف ضد النساء، من فيزيك يعني العنف الجسدي، وبيان بسيكولوجيك العنف إذا النفسي أو المعنوي. إذا campagne du secrétaire général de l'Organisation des Nations Unies، يعني حملة للأمانة العامة لمنظمة الأمم المتحدة. Donc, je vous premièrement, j'observe et je dis. Le titre de cette affiche est يعني ما هو العنوان تاع هاد الافيش؟ باينه باللي la violence contre les femmes، يعني العنف ضد النساء. ثانيا on met dans du dictionnaire si besoin et je choisis la bonne réponse. une pandémie signifie، إذا نقال لك استعين بالقاموس لكي تشرح الكلمة نتاع بانديمي واش معناتها. عطاك هو 3 تاع الخيارات اللي هي une maladie، يعني هي عبارة عن مرض، une épidémie importante، ولا une mode. إذا حنا واش نختاروا؟ أولا ما معنى كلمة بانديمي؟ بانديمي معناتها وباء، إذا donc c'est une épidémie importante. السؤال الثالث d'après la fiche je dis quelles sont les différentes formes de violence à l'égard de la femme، يعني من خلال هاد الافيش نقولوا ما هي أنواع أشكال أنواع العنف ضد المرأة على حساب هاد الجمل. كاين لا ديفيرونس entre violence physique et violence psychologique، يعني الفرق بين العنف الجسدي أو المادي والعنف النفسي. مثلا الجملة الأولى son mari la grande et l'humilie en public. la grande يعني يؤنبها، والhumilie يعني يهينها. إذن زوجها يؤنبها ويهينها en public، يعني أمام الناس. est-ce que c'est une violence physique ou bien psychologique؟ هنا غادي تتضرر نفسيا أو جسديا. طبعا نفسيا، دونك نقولوا une violence psychologique. سؤال ثاني، الجملة الثانية plutôt son patron la dévalorise en présence de ses collègues، يعني المدير تاعها في العمل ولا لا dévalorise جايه من valorize يعني العكس تاع valorize يقيم، اذا dévalorise العكس نتاعها. اذا يهينها امام زملائها ses collègues. هنا c'est une violence aussi psychologique لانها راح تضرر نفسيتها. son mari la gifle devant ses enfants car le repas n'est pas assez chaud، يعني زوجها يصفعها أمام أبنائها لأن الفطور أو الغداء ليس ساخن. إذا هنا راه تعدى عليها بيده، يعني صفعها يعني ضربها. إذا هنا c'est une violence physique، نقولوا بلي c'est une violence physique. après قال لك je présente des arguments pour dire، يعني أضع تبريرات ولا حجج لكي أقول أو أتكلم على l'importance du rôle de la femme dans la société، يعني دور المرأة المهم ولا أهمية دور المرأة في المجتمع. دونك هنايا واش راح ندير لا فام؟ هنا راح نعبر على أهمية الدور تاع المرأة. إذا هنا ببساطة ماذا أفعل؟ سوف
أستنتج أفكاري الخاصة. أنا معليش نكتبها بالعربية، نعبر نقول مثلا ما هو دور المرأة في المجتمع، ثم بعد ذلك أستعين بالقاموس وماذا أيضا أترجم. مثلا نقول المرأة هي ركيزة البيت، مثلا نقول هي التي تنجب الأجيال وتربيها وتسهر على إعدادها وتنشئتها نشأة صالحة لكي يصبحوا يعني أفراد صالحين في المجتمع. نقول مثلا المرأة هي السند أو الدعم الحقيقي للرجل في تحمل أعباء الحياة. مثلا نقول أيضا لطالما شاركت المرأة وساهمت في تقدم ورقي الوطن تاعها بجانب الرجل، أيضا شاركت في تحريره. مثلا عندنا في الحرب التحريرية، إذن لما شاركت المرأة وضحت بنفسها من أجل تحرير وطنها، إذن دور المرأة هنا لا يقل أهمية عن دور الرجل. يكفي أنها تمثل نصف المجتمع. إذن أنا ما غاديش نحط هذه الأفكار بالتفصيل وكلش، نحط أفكار بسيطة جدا. نقول مثلا المرأة هي مثلا البيلي كما نقولوا، يعني الركيزة نتاع المنزل. نقولوا باللي المرأة مثلا هي التي تقوم بالأعمال المنزلية، تخدم كل أهل البيت، يعني تقوم بخدمتهم. ونقول أيضا تساهم المرأة في المجتمع كعضو فعال في ازدهار وتقدم المجتمع. عندك من بعد je dis pourquoi cette violence à l'égard des femmes doit impérativement cesser. يعني لازم هذا العنف تجاه المرأة لازم عليه أن يتوقف. يعني لازم نقول نفس الشيء إذا نقولوا بلي ما لازمش نضطهدوا المرأة، ما لازمش نعنفوها، ما لازمش نتعاملوا معها بسوء، لأن هذا سوف يهدم شخصيتها، يهدم معنوياتها. ولما تنهدم المعنوية تاع المرأة ولا تتحطم، إذا هذا معناه أن البيت كله راح يريب. البيت اللي هو النواة الأولى في المجتمع والتي هي الركيزة الأساسية نتاعه، إذا لما تسقط المرأة يسقط البيت كله. إذا نقول باللي المرأة هي إنسان أيضا مثلها مثل الرجل، عندها حقوق، عندها واجبات، ويعني وهي جديرة كي تحترم وكي تعيش أيضا محترمة وأيضا تعيش بكرامة. إذا كالعادة سوف أرفق لكم الأجوبة. إذا كما قلت لكم بالنسبة للوضعيات هنايا تقدروا تعبروا، إذا ما عرفتوش بالفرنسية تعبروا بالعربية ثم تحاولوا تترجموا، تحاولوا يعني مش شرط جمل عميقة ولا جمل كومبليكي كما نقولوا، لا مش شرط، جمل بسيطة، كلمات بسيطة. المهم لازم تحاولوا، لازم تقوموا بمحاولات، لازم تدربوا. لأجل هذا قلت لكم لازم تهتموا أيضا بالنصوص، لأن في النصوص راح تجدوا فيها كل ما تحتاجونه. وهذه التمارين تاع الوضعيات اللي راح تلقاوهم اللي دائما تلقاوهم هذا، هذه ما هي الا التدريب لكم. يعني من هذه الوضعيات، هذه الافكار، هذه التعبيرات البسيطه، راح من بعد تستخلصوا ولا تروحوا للنتيجه النهائيه اللي هي كيفيه كتابه وضعيه لكل مقطع. اذا كيفاش يكون التمرين والتدريب عليها؟ من خلال هذه الوضعيات اللي راهي موجوده في النصوص وفي التمارين. اذا نلتقي بعد لحظات لأرفق لكم ورقة الإجابات. Donc voilà, je présente des arguments. Page 85. إذا كما قلنا la femme est le pilier fondamental de la famille. المرأة الركيزة الأساسية للعائلة. إذا هذه كجملة لازم تحفظوها وتحتفظوا بها في الذاكرة تاعكم، لأنكم راح تحتاجوها في التعبير في هذا المقطع. بما أن المقطع يتحدث عن المرأة، عن سوء معاملة المرأة، عن أهمية دور المرأة. إذا من بين هذه الجمل اللي لازم تتذكروهم مثل هذه، مثلا la femme est le pilier fondamental de la famille et le véritable soutien de l'homme، يعني السند الحقيقي للرجل. et aussi c'est elle qui élève les générations، أيضا هي اللي تربي الأجيال. et donc considérée comme la première école pour l'individu dans la société، وبهذا تعتبر أول مدرسة للفرد في المجتمع. هذه نعرفوها حتى في اللغة العربية، المرأة مدرسة إذا أعددتها أعددت جيلا طيب الأعراق. نفس الشيء إذا نقولوا la femme est la première école de l'individu dans la société، المرأة هي المدرسة الأولى للفرد في المجتمع.
De plus, la femme veille au confort et au service de chacun à la maison. بالإضافة المرأة تسهر على راحة وخدمة الكل في المنزل. En outre, la femme aux côtés de l'homme contribue à la prospérité et le développement du pays. يعني المرأة تساهم بجانب الرجل إلى تطور ورقي الوطن تاعها. على بالي بلي هذه جمل شويه عميقه، معليش نتوما تقدروا تدوا منها تستنبطوا منها. لازم اولا تحاولوا وحدكم، ثم يعني تتزودوا ولا تستعينوا بعبارات من هذا التعبير هكذا كما قلت لي، باش تكون من جهه تدربوا وتتعلموا لانه في الفرض تحتاجوهم ولا في الاختبار ولا في الامتحان، ومن جهه ايضا لكي لا تتعرضوا لعقاب الاساتذه تاعكم يقولوا لكم راكم تجيبوا من الانترنت. Je dis pourquoi إذا قلنا cette violence à l'égard des femmes doit impérativement cesser. car يعني هذا العنف اتجاه المرأة لازم يتوقف، لأن المرأة ne doit pas la femme plutôt عفوا la femme ne doit pas être traitée violemment، يعني ما لازمش تتعامل بالعنف parce qu'elle est un être humain، لأنها إنسان qui a le droit de vivre dans la dignité، اللي عنده الحق باش يعيش بكرامة. personne n'a le droit de la maltraiter، لا أحد ما عنده، حتى واحد ما عنده الحق لكي يهينها ولا يسيء إليها parce que ce comportement détruit la famille، لأن هذا السلوك سيحطم العائلة. هذا باختصار ما لدي بالنسبة لهذا الدرس. إذا نتمنى إن شاء الله تكونوا تفوقتوا واستفدتوا، والسلام عليكم. فيما يخص الفروض دائما تطلبوني على الفروض، إذا مثلكم أنا أنتظر من الموقع، لأنه كما تعرفوا هذا بروغرام جديد وبالتالي مازال ما حطوش فروض، لذلك ما سينو راح نحاول في الأيام القليلة المقبلة إن شاء الله قبل الفروض نديروا مراجعة وتمارين ونحلوا بعض الوضعيات، هكذا تتحضروا جيدا إن شاء الله للفروض. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.